بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الكومبايلد سيلكتد. في البداية أنا في عندي H1 و H2 وفي عندي فونت فاميلي سيرف. طبعا فونت فاميلي أخذناه في المحاضرة السابقة. وهي ظهر عندي محمد H1 و H2 ونوع الخط سيرف. في عندنا هنا حواف لكل حرف. طيب ممتاز. انتبهت على شغله انه ال H1 وال H2 اخذوا نفس الستايل. ما في طريقه اني اكتب الستايل مره واحده لكن يطبق على عده إيليمنت. كيف يعني؟ مثلا احكي زي هيك H1 كوما H2 بعدين احكي له فونت فاميلي سيرف. ايش معنى كلامي؟ معنى كلامي انه ال H1 وال H2 راح ياخذوا نفس الستايل اللي هو الفونت فاميلي سيرف. هاي الطريقه بتساعدني اني انا اقلل الكود. أكيد طبعا داخل الصفحة راح يكون في عندنا عناصر مشتركة بالخصائص، زي مثلا H1 H2 كلهم مثلا يكون فونت ويت لهم بولد، فبدل ما أكتبهم واحدة واحدة بنادي عليهم كلهم وبعطيهم نفس الستايل. هيك راح يكون أسرع لنا. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. طب في طريقة ثانية؟ في طريقة ثانية. أنا هسه في عندي هنا فوتر علمتك إياها في الاشتمال، وداخل الفوتر في عندنا باراجراف محمد كوبي رايت. كيف ممكن أنا أوصل الباراجراف بشكل سريع؟ ممكن أحكي له فوتر باراجراف كلر وايت. شو معنى كلامي؟ يعني لو في كمان باراجراف داخل الصفحة ما راح تتأثر. ليه؟ أنا قلت له روح على الفوتر، فوت على الباراجراف، هاي الباراجراف راح تكون جوا الفوتر، أعطيني كلر وايت. فالفكرة أتوقع صارت واضحة. بهالطريقة الثانية أنا بقدر أحدد أي عنصر بدي إياه على حسب الأب اللي حاول الطفل. يعني هسه احنا عندنا الباراجراف هو التشايلد والفوتر هو الأب، صح؟ فوتر الأب والباراجراف هو التشايلد. أعطيك كمان مثال. هسه أنا في عندي هون مين ارتكل باراجراف. كيف بدي أوصل الباراجراف؟ برافو عليك. أول إشي راح أروح على المين، بعدين أروح على الارتكل، بعدين أروح على الباراجراف وأحكي له مثلا فونت سايز 10 بكسل. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. وعشان نتأكد الأمور تمام 100% تعال نطبقها مع بعض. في البداية أنشأت لك فولدر جديد رقمه 10 Compiled Selected. في عندنا index، داخل الاندكس في عندنا header H1 H2، بعدين في عندنا المين، عندنا article، قلنا الهيدر هو عنوان الصفحة صح؟ والمين هو خلينا نحكي جسم الصفحة. داخله في عندنا article، داخل الارتكل في عندي باراجراف. هاو كله علمتك إياه أنا في الاشتمال. بعد هيك في عندنا فوتر نهاية الصفحة وبداخلها كمان باراجراف. وكمان أنا في عندي ملف ستايل مربوط مع الاندكس اشتمال. راح أجي هسه على الستايل هنا. أول شغلة راح أسويها أحكي له أي H1 و H2 داخل الصفحة أعطيهم color red. كمان أعطيني text transform علمتك إياها في المحاضرات السابقة capitalize، يعني أول حرف من كل كلمة كابيتال لتر. نخليهم مثلا upper case، هي upper case، كل الأحرف إيش كابيتال لتر. أتوقع الفكرة صارت واضحة. هسه أنا بدي أخلي اللاير CSS لونها أخضر. كيف؟ بشوف هي وين موجودة. إذا حكيت باراجراف ساعتها كل الباراجراف راح يصير لونها أخضر. طلع كيف؟ بهذا الشكل. باراجراف هاي كل براكت، هاي كلر، بدي أحكي له هون جرين. طلع كل الباراجراف راح يصير لونهم أخضر. أنا بس بدي الباراجراف الموجودة وين؟ في الارتكل. كيف بدي أوصل لها؟ هنحكي له مين ارتكل باراجراف. طلع معي مين ارتكل باراجراف. بالضبط. شو حكيت له أنا هون؟ بس الباراجراف الموجودة داخل الارتكل. طب الفوتر بدي أخلي الباك جراوند إلها جراي. كيف بدي أوصل للباراجراف الموجودة في الفوتر؟ بالضبط. بكتب أول شي فوتر بعدين باراجراف. فوتر باراجراف كل براكت. هون أول شي بحكي له باك جراوند كلر بدي إياها جراي الرمادي. وبدنا نحكي كمان الفونت سايز 30 بكسل. وبدنا نحكي كمان إنه في عندنا تكست ألاين ونحكي له سنتر في المنتصف. بدي أحكي له كمان كلر، خلينا نحكي وايت. طيب كيف بدي انزلها لتحت؟ هاي حتكون مواضيع محاضراتنا القادمه. الهدف من محاضره اليوم اعلمك ايش يعني كومبايل سيلكتور،
يعني بقدر أختار أي شيء بدي إياه داخل الصفحة بأكثر من طريقة. أول طريقة علمتك إياها إنه مثلا ممكن أعطي ستايل موحد لعدة إليمنت. ممكن أوصل لأي شيء داخل الصفحة عن طريق الأب. مثلا عندك هي المين جواتها الارتكل جواتها الباراجراف. مثلا باراجراف جوا الفوتر، بقول له فوتر باراجراف بجواتها. طب هاي الطريقة مناسبة دائما؟ بحكي لك لا. تخيل معي إنه أنت عندك مين جواتها ارتكل، جوا الارتكل في عندك سكشن، وجوا السكشن في عندك مثلا باراجراف. تكتب مثلا مين ارتكل سكشن باراجراف. الموضوع صار معقد هيك صح؟ هاي الطريقة حلوة لما يكون مثلا أنا بس عندي كلمتين أب وتشايلد. المحاضرة القادمة راح يكون موضوعنا يحكي عن الاي دي والكلاس. راح يكون موضوع جدا مهم وراح نحل هاي المشكلة. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.